السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هنتكلم عن العطل في المكنسة بيتكرر عند ناس كتير، فهنوريكم العطل ايه وطريقة تصليحه، وان شاء الله ربنا يوفقنا. دي مكنسة من النوع دوت شغالة، الموتور شغال، بس المشكلة ان الشفط بتاعه ضعيف. هنشغل الموتور دلوقتي قدامكم ونوريكم الموتور شغال، بس شفطه بيشتكوا انه ضعيف. يا جماعة طبعا انت اول ما تشغل، اول حاجه تعملها تتاكد من شفط الموتور من هنا. شوف شفط الموتور، هنجربه من هنا الاول. كده الشفط بتاعه تمام والموتور قوي وما فيهوش اي مشكله. يبقى نبتدي ندور في الجزء الثاني دوت. ده البرميل. اي مكنسه حسب الموديل بتاعها بيبقى دايما فيها عجله من هنا، فمعظم الاولاد الصغيرين في البيت بيلعبوا بيقعدوا على المكنسه، فمع التقل دوت بيخفس، بيحصل عمليه خفس او كسر لجسم المكنسه اهو. مش عارف بقى باين ولا لا، هنبقى ده اهي اهو. ده كسر اهو في الجسم دوت، اللي هو بيبقى فيه الكيس بتاع اللي بيلم الزغبار، بيحصل كسر فيه. فهنا عمليه الشفط لازم تبقى مكتومه، تيجي بس من ناحيه واحده، هنا بتيجي من ناحيتين، فبيحصل عمليه ضعف في عمليه شفط الاتربه. فتيجي هنا تلاقي الشفط هنا بتاع المكنسه او الخرطوم ضعيف، وما بيشدش كويس او ما بيسحبش كويس، فدي بتبقى عايزه تتلحم. فاحنا هنفكر لها دلوقتي في طريقه نلحمها بيها ونرجعها زي الاول. هنحاول نفك بس ايه العجله دي عشان توسع لنا. تطلع تجيب اي مفك عدل او اجنه او اي حاجه. شوف هنا الجسم بقى يعتبر كده ايه مخفوز لجوه، اصول دي تبقى عدله. شوف مش عارف بقى اوضحها ازاي. الجسم مكسور اهو قدامنا. هنحاول بقى نشوف له طريقه نلحمه بيها عشان يرجع الشفط زي الاول. ماشي يا جماعه، احنا بنلحم كده بالمكوه عشان الجسم يمسك، وبعد كده نبتدي نتصرف في حاجه تانيه. اهم حاجه بس ايه نلحم على قد ما نقدر ونخربش، على اساس لما نيجي نحط لحام او قرنديل يخش ويتعمق جوه هنا. ماشي، في شرخ هنا كمان اهو. البودي كله بيشاور عقله، فمش عايزين نكتر عشان ما نشوش شكلها. من هنا برضه اهو. هنجيب بقى هنا ايه قرنديل، انبوبتين قرنديل زي دول كده من اي محل،
اسمه بوكسيد او ارنديد. دول كان عندنا يعني بنستعملهم. هنحط كمية من هنا قد هنا، هنوريكم دلوقتي. طبعا احنا اما لحمنا هنا بمكوة اللحام وخربشنا، دي الخربشة دي هتساعد ان الارنديد اللحام هيكلبش فيها ويمسك ويخليها قوية، هتشوفوها دلوقتي. هنحط هنا اهو كده كمية من هنا، وقدها كمية من هنا، يبقى واحد اسود وواحد ابيض اهو. وهنبتدي نقلب تقليب كويس. ولو المكان اللي انت هتلحمه ده عرفت تنضفه ببنزين يبقى افضل، عشان يبقى اللحام مضمون ومية مية. طبعا الانبوبتين دول بيجوا معاهم سكينه كده بلاستيك، بدل ما انا بعمل بالمفك كده. طبعا احنا خلصنا هنا اهو، مش عارف بقى كده باينه ولا لا. خلصنا هنا، هنبتدي نبتدي نشتغل نلحم هنا فوق. هنحط برضو نفس المعجون ونقلبه. حطينا من هنا، هنجيب الانبوبه الثانيه ونحط نفس الكميه. ده اسمه لحام ارنديد او ابوكسيد، ده لحام حديد. طبعا انا بعمل كده عشان اسرع في الفيديو، بس ده لازم تقلبه تقليب كويس عشان تضمن ان اللحام ده مظبوط. بس انا يعني بعمل باستعجال كده عشان ما اطولش عليكم في الفيديو. عايز تعمل من الناحيه دي بس ماشي، تعمل من جوه ومن بره ماشي، براحتك. طبعا احنا شاكين ان هنا في برضه نفس المشكله، هنحاول نقفل برضه كده. مالكش دعوه بقى بالشكل، العمليه دي تبقى تحت ومستخبيه، فيجي واحد يقول لك شكلها بقى واقع، عايز تجيب قلم دوكو احمر وتدهن بيه براحتك، بس هي مش هتأثر معاك كده. بعد ما ينشف عايز تعمل تاني تحط مرة تانية وتالتة براحتك. عايز تقفل على كده. انا عشان ما اطولش عليكم في الفيديو هنحط العجلة ونرجع كل حاجة زي ما كانت، وكده تعتبر المكنسة تمام. عشان ده قدامه بتاع ساعة على ما ينشف، عشان احنا الجو برد دلوقتي. لو في الصيف ممكن ياخد له نص ساعة او تلت ساعة. ممكن اي مكنسة فيها شفط قليل يقول لك ده عيب موتور، وبيجي لنا كتير. هو في مكانس بيبقى فيها عيب موتور، بيبقى الموتور ضعيف، بس لازم نكشف الاول على جسم المكنسه ونشوف هل العيب من الموتور ولا العيب. ففعلا حافظوا ان طلع العيب من الجسم دوت. ماشي. طبعا بتبص في النور كده تشوف فيه اي حاجه منوره، لو منوره ترجع تملاها تاني بالارنديه. شكرا، سلام عليكم.